واحد القضية ما بغاش تفهم ليا، كتكون كتهضر مع شي واحد مكمل بحالك بحال، يعني حنا كما كنقولوا الطبقة الفقيرة، دوك الناس اللي ما عندهمش وما خاصهمش، ماشي الطبقة المتوسطة، لا الطبقة الفقيرة، الناس ديال الاحياء الشعبية. اول حاجة كتكون كتهضر مع شي واحد او كتناقش معاه في شي موضوع، وملي كنقول شي واحد كنهضر على بنادم اللي واعي، ماشي بنادم اللي ما قاريش او ما واعيش. مع احترامي، لان راه الامية ماشي عيب، الامية في الدماغ ماشي بالشهادات ديالك او لا شنو عندك. ما عليناش، كتكون كتهضر معاه كلهم عندهم نفس الهضرة وعندهم نفس الكلمة. دوك الناس اللي لاباس عليهم ما مرتاحينش، انت كتنعس هما ما كينعسوش. هضره خاوية خويا، ولا تضحك على راسك او تفلي على راسك. اللي لاباس عليه عايش احسن منك، سالاش نبقاو نكذبوا على راسنا ولا ننافقوا بعضياتنا. اللي لاباس عليه الا مرض غيقدر انه يمشي يتعالج في احسن clinique. اللي لاباس عليه الا بغى يقرا ولا بغى يقرا وليداتو غيقريهم في احسن المدارس. اللي لاباس عليه غيدوز congé في احسن بلاصة. اللي لاباس عليه اي حاجة كيتمناها مادية كتحضر. وماشي اي واحد لاباس عليه راه مريض، ماشي اي واحد لاباس عليه راه مشكل. ما نبقاوش نضحكوا على راسنا ولا نتفلوا على راسنا. اولا كيجي واحد كيمشي لواحد الحي شعبي اللي فيه غير الناس اللي مساكن لا اله الا الله، كيمشي بالعاني عند شي مرا مسكينه كتبيع النعناع ولا شي حاجة، مع احتراماتي الناس اللي كيبيعوا النعناع راه ماشي مساكن، راه ربوا الرجال. انما انا كنعطي غير واحد المثال كيبين لك ديك السيدة كتشري فرماجه وكتعطيها المشه، وكيصور ديك اللقطة اللي هي كانت كتضحك مع ديك المشه، وكيحط عليه واحد العنوان قدو قداش. الناس الفقراء عايشين السعادة contre الناس اللي لاباس عليهم. نفاق اخويا، الناس الفقراء كاع ما عايشين السعادة، غير هما كيحمدوا الله، كيبوسوا يديهم من القدام ومن اللور، كيقولوا ما عندناش وما خصناش، كيقولوا غير ملي حنا عايشين في امن وسلام هذاك الشيء اللي بغينا، ما بغينا والو. ولكن ما نبقاش نكذبوا على بعضياتنا، لا حق لاباس على ما كنعس، لا كنعس انت اللي ما كتنعش، انت اللي شداتك درسه بالليل ما كتلقاش باش تمشي تحيدها، انت اللي كتمرض ما كتقدرش تمشي تعالج راسك، تقدر تمشي دوز واحد الراد ويعطيوك على عام عامين حتى يديموا الامان امانته. يعني انت اللي معذب، انت اللي ما كتنعش. بارك علينا من الزواق وبارك علينا من النفاق. اخويا نوض تقاتل على راسك، خدم حتى تولي لاباس عليك. انا ما كنقولش لك دير شي حاجة ولا طلب شي حاجة ولا شي حاجة، تقاتل على راسك، خدم على راسك، دير انت لاباس، sauver راسك، sauver والديك. اما ديك الهضرة ديال الخشيبه ديال الناس لاباس عليهم معذبين، لا خويا انت اللي معذب. ورينا خويا شي واحد لاباس عليه معذب. لا خويا راه حنا اللي كنشوفوا، راه حنا اللي عايشين في احياء شعبية وكنشوفوا. الله يهديك اصاحبي، مابقاش نكذبوا على راسنا ومابقاش ننافقوا بعضياتنا. تقاتل نوض خدم على راسك، وبغي الخير لبنادم، اش حاضي بنادم، ما حاملش بنادم. عادي اصاحبي، شي الا تعتق شي واحد منا ماشي مشكل، الله يسخر ليه. بالعكس الا بان لك شي واحد استقاش معاه فرح ليه وقول الله يسر عليه، وانت تقاتل على راسك باش ربي يسخر لك.